قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. بارك الله فيكم شيخنا وأحسن إليكم. هذا سؤال ورد من الجزائر من الأخ عبد الكريم يقول: هل صح ما ذكره صاحب الطبقات الكبرى في قصة طويلة عن الربيع بن سليمان أن الإمام الشافعي رحمه الله كان يتبرك بغسالة ثوب الإمام أحمد؟ الحمد لله رب العالمين. يا أبا أنس، هل هذا يعقل؟ الإمام السلفي السني الشافعي يتبرك بثياب الإمام السلفي السني الإمام أحمد رحمه الله تعالى. هل تفعل هذا أنت يا أبا أنس؟ ما تفعل ذلك أنت، فكيف يفعله الشافعي؟ لكن أخانا أبا أنس يسأل عن صحة ذلك، ونقول هذه القصة فعلا أوردوها، ولكن كل طرقها معلولة مع النكارة في متنها، وأنه لا يليق بالإمام الشافعي رحمه الله تعالى أن يفعل ذلك، وإنما التبرك بثياب أو بغسول ثياب وماء غسل ثياب أو كذا لا يكون قط في الأمة إلا بالنبي صلى الله عليه وسلم، لا بأبي بكر ولا بعمر ولا بعثمان ولا بعلي، فضلا عن الإمام أحمد ابن حنبل رحمه الله تعالى الإمام السلفي. فهذا فيه النكارة في المتن، مع أن من جهة إسناد القصة كل طرقها معلولة، ولا يقال بأن طرقها يشد بعضها بعضا، فإنها كلها لا تخلو من الضعف الشديد، فهي قائمة على أخبار المجروحين والوضاعين، مع أن المتن فيه النكارة الشديدة التي لا تليق بالإمام الشافعي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، فالقصة باطلة والله أعلم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.